دابا يلاه بديتي. لا لا لا، هنا. انت ولا؟ هنا الفيضانات كما كتشاهدوا في مدينة بني ملال، الطريق غارقة. نحن ننتظر شكون؟ قدوم على القادوس يجي لمدينة بني ملال باش ينقذ الساكنة ديال المدينة، كما دار في بعد الإنجاز الرائع اللي حقق في مدينة الرباط. تندعوه باش يجي مدينة بني ملال. سي صور غادي كيحرك، شنو غادي نطوف لنا من الجهة ديال مجرم هذا؟ هذا مجرم حرب. تلاحظوا عندنا الرقم ديال السيارة ديالو، المرجو من المسؤولين التدخل لوقف مثل دابا تشري الزيت. حنا دابا كنديروا عملية الالتحاق، نتبعوا هذا السيد هذا باش نعود إلى الديار، نعود إلى الصف. سير الله يعطينا الله الصحة. مشى أكادير، مشى خير غادي هاد أكادير، سير الله يسهل عليك. عيط القاد عثمان، عيط القاد عثمان، قاد عثمان اجي الله يخليك. هذا خصو يخدم مع فرقة التدخل السريع فيما كان شي لعبي. كاين اللي تشبه هنا ما تشبهش هنا، كاين l'évacuation من هنا ما دايرينش l'évacuation. الطريق هي اللي ولات واد. ندير الجهوية. هما الطاكسي en panne. شوف شوف داك المدخل كلشي لهاد الوزين. ناري ناري شحال باقي على طول امتداد الطريق الوطني، الطريق الوطني رقم 103 الاو 317. تنمشيو نشوفو الطريق الوطني شنو طريق هذا، طريق الله هذا. هنا الوضعية كارثية. خرجوا بنادم يمشيو من الجهة الأخرى. هذا في مكان شي علاش طاحت تبارك. دابا هادي donc غير في هاد الصباح، هاد شي ساعة المكانة اللي كانت فاش كنا في القصيبة هي وصلت لهنا. صافي ساعة المكانة كتريب الدنيا وتمشي عاوتاني تخلينا نتنفسو شوية. دابا غتلقى درب السلطان، المدينة القديمة، دوك البلايص. اش من ما كاينش؟ وهي قبيلة فاش هضرت عبد الرحيم قال لك ما كاينش. كاينش حتى كاع. ها هي السلطات المحلية تسرح القوادس. هنا السلطات كيدخلوا في آخر لحظة حتى كتعمر الدنيا، ولكن الطراكس واقفة. alors que هما خصهم هادشي يوجدوا ليه من قبل، يوجدوا قوادس يخويو فين يجي، déboucher يخويو شي فين يجي. هذا الواد، الواد فاض هنا وفين هابط كيكب، هذا واد كيكب دابا في الطريق. تبارك الله تبارك الله. زعما الإجراءات التي تقوم بها السلطات المحلية ليست في محلها. ياك تماما، ياك الأخ، السلطات المحلية تقوم بإجراءات ليست في محلها. نعم. دير الواد، دير الواد هنا الدنيا غرقات، الواد غادي طالع، والواد وادي يا سيدي. أخيرا وصلنا إلى، أخيرا تلقاو بأن الناس تمكنوا أو لا، هاد البلاصة أصلا ما غرقاتش، ما داروا والو هما، هادشي ديال الله صافي. الله يعاونكم. الوداع، كنشكروك قاد عثمان.